خاله، امي سافرت وقالت ظل يم خالتي. هلا بيك يا خاله، بس يخلص اليوم هذول. وجانا الخير جانا. ما روح نام، انت مرة كبيرة، روح ارتاح، الضيوف يمني. خليهم يمكم. امشي لك، امشي، اطلع اطلع، اقول لك اطلع اطلع، والله اللي يجي. حبيبتي انت نام ارتاحي، مال شغلاني موجودة، تمام؟ امشي لك، امشي. اوي هسه امك اللي تدزك اليوم. انا على امه وابوي يوصل لهنا. خاله اريد اروح للمغاسل. تعال انا ادليك، انا تعال. انا ادليها. انعل والدي اللي يدليها، انا ادليها واخرو. يما انا مو بنت الكبير، زوجيني اياها. انا الوسطان اريدها. انا بنت الصغير اريدها. دوخري زوجها، دوخر. تعال تعال تعالي خالص حبيبتي، يلا. اقول لك ما هي امها، بس توثيتها. امشي امشي، خلينا نسولف بيت خالتنا. قاعد على السوله، كل شيء ما سولفنا على السوله. قاعد على السوله، ايش قد تنامين؟ No, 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 no.